تلقى الجمهور المغربي ليلة اليوم الجمعة خبرا كالصاعقة وغير متوقع، وذلك بعد إعلان خبر وفاة الصحفي المتمكن والمحترف بالقناة الثانية صلاح الدين الغماري. وكان الراحل يستعد من أجل بدء تصوير برنامجه الجديد صوتكم، والذي كان من المرتقب عرضه على القناة الثانية في الأيام القليلة المقبلة، لكن الله شاء أن يلتحق هذا الصحفي إلى جواره ليلة اليوم الجمعة. جدير بالذكر أن الصحفي صلاح الدين الغماري قد نال شعبية كبيرة وحب الجمهور المغربي في الشهور الأخيرة، وذلك بعد تقديمه لبرنامجه الشهير أسئلة كورونا. وعن سبب وفاته فقد صرحت مصادر خاصة في اتصال أجرته مع زوجة الصحفي الراحل صلاح الدين الغماري على أنه كان يتصرف بطريقة جد عادية، كما أنه شارك صورة له عبر حسابه الرسمي في انستغرام لحظات قبل وفاته، لكنه وللأسف وبعد بضع ساعات سلم روحه لبارئها بسلام بعد تعرضه لأزمة قلبية مفاجئة، وذلك بعد أدائه لصلاة العشاء بلحظات. وبهذه المناسبة الأليمة والحزينة نرجو الله عز وجل أن يتغمد صلاح الدين الغماري بالرحمة والغفران، وإن لله وإنا إليه